الصدمة الكبيرة بين هذين الجريحين انه نابولي استطاع الانتصار ب 30%، برشلونة استطاع. تحياتي. حان وقت الحديث مجددا عن توقعات الحاسوب لنتائج مباريات دوري ابطال اوروبا النصف الثاني من دور ال16 الذي يبدأ يوم الثلاثاء والاربعاء القادم. 4 مباريات من العيار الثقيل. يوم الثلاثاء انتر في مواجهة اتلتيكو، ايندهوفن في مواجهة دورتموند، ويوم الاربعاء بورتو يواجه أرسنال، ونابولي يواجه برشلونة كواحدة من أقوى مباريات هذا الأسبوع. مباريات عنوانها غيابات وإصابات لمعظم الفرق المشاركة. سنتحدث عن توقعاتنا وتوقعات الحاسوب لهذه ال4 مباريات، وما هي نتائج 10 محاكاة لكل مباراة من هذه المباريات ال4. سنبدأ من مباراة يوم الثلاثاء، انتر في مواجهة اتلتيكو مدريد. مباراة قوية جدا بين انتر الذي يعيش فترة رائعة في الدوري الإيطالي، واتلتيكو مدريد الذي أيضا أوضاعه مقبولة جدا في الدوري الإسباني، حيث يحتل المركز الرابع بعد ريال مدريد وجيرونا وبرشلونة. بالنسبة لمباراة انتر واتلتيكو مدريد، أبرز الغيابات هو فرانشيسكو أتشيربي، ومن جهة اتلتيكو مدريد موراتا أزبيليكويتا هم أبرز الغائبين. نتيجة المحاكاة لهذه المباراة القمة اللي تنتظرنا هي 50% انتصار لإنتر ميلان، 30% انتصار لأتلتيكو مدريد، و20% نسبة التعادل. المباراة التي تقام بإيطاليا على ما يبدو صاحب الأرض سوف يتفوق في مباراة لن تكون بالسهلة أمام دفاعات دييغو سيميوني. ننتقل إلى المباراة الثانية، هي مباراة ايندهوفن ودورتموند. دورتموند لديه غيابات كثيرة، أبرزها نميشا، سيباستيان هالر، وكريم أديمي، وصالح أوسكان. ولكن بالرغم من كل هذه الغيابات لبروسيا دورتموند، فإنه بخلال هذه المحاكاة ال10 دورتموند تفوق ب10 مباريات من هذه ال10 محاكاة. نتيجة كبيرة جدا، ولكن الألمان عودونا دائما على المفاجآت إن كانت إيجابية أو سلبية، خاصة أنه دورتموند لا يعيش أفضل فتراته في الدوري الألماني. مباريات الأربعاء، أرسنال بورتو. أرسنال لديه غيابات زينشينكو، بارتي، فابيو فييرا، جابرييل خيسوس أبرزها. سوف يستطيع أرسنال خارج الميدان الانتصار ب60% من مبارياته أمام بورتو، بينما بورتو انتصر بمباراة واحدة فقط، والتعادل كان سيد الموقف ب3 مناسبات من أصل 10. إذن أرسنال على ما يبدو سيستطيع تخطي إصاباته وغياباته، وسوف يضع قدم في دور الربع النهائي. الآن الانتقال إلى المباراة الأقوى في هذا الأسبوع، مباراة نابولي وبرشلونة. الفريقان لا يمران بأفضل فتراتهم. برشلونة في الدوري خلف جيرونا وريال مدريد، ونابولي المخيب للأمال جدا هذا الموسم في المركز التاسع بالدوري الإيطالي. ولكن أعزائي، الصدمة الكبيرة بين هذين الجريحين أنه نابولي استطاع الانتصار ب30%، برشلونة استطاع الانتصار ب10%، والتعادل كان ب60% من مباريات المحاكاة. إذن 6 مباريات انتهت بالتعادل، 3 مباريات انتهت بانتصار نابولي، ومباراة واحدة فقط استطاع برشلونة الانتصار فيها مع كل هذه الغيابات التي مع كل الغيابات في صفوف برشلونة: سيرجيو روبرتو، جواو فيليكس، فيران توريس، ماركوس ألونسو، جافي، وبالدي. غيابات مؤثرة جدا، تقريبا كلهم أساسيين. سوف يعاني برشلونة كثيرا في هذه المباراة، وحظوظه سيئة للغاية حسب توقعات الحاسوب. دعونا ننتظر المباريات ونرى النتائج، ولكن قبلها سوف أشيد بتوقعات الحاسوب لمباراة ريال مدريد ولايبزيغ الأسبوع الماضي، حيث كانت النتائج متقاربة جدا: 30% للايبزيغ، 30% تعادل، و40% لريال مدريد. ورأينا ريال مدريد الذي عانى كثيرا قبل الخروج بالانتصار. ما تنسوا تتركوا تعليقاتكم وما هي توقعاتكم لمباريات دوري أبطال أوروبا.